السلام عليكم وصبحكم الله بالخير. اليوم حابة أتكلم معاكم عن الناس الطيبة الحلوة والظريفة في العلاقة. في العلاقة الزوجية دايما نلاقي في طرف يكون هو اللي شايل العلاقة، هو اللي باقي على العلاقة، فيحاول بكل الطرق إنه هو يتمسك بالعلاقة. يعني حتى لو الطرف الآخر غلط يروح يتأسف، يراضي، يطبطب ويحب ويكون رومانسي ويسوي كل الأشياء اللي في الدنيا عشان بس يخلي الطرف الآخر يكون راضي في العلاقة. يعطي، يكون عنده burn out، يعني قاعد يعطي وكل اللي عنده، وفي المقابل يلاقي شريك حياته إنه هو عنده صمت العقابي، عنده طول في فترة الخصام، عنده الإجنورنس، يسوي يطنش الطرف الآخر، يبين لنا مجهودك ما له لازمة. ودائما بتلاقون الطرف الآخر كلمة ماسكنا، يلا نتطلق، يلا العلاقة ها ما لها لازمة، أو خلنا نعيش حق العيال، ولين فيخلي الطرف الآخر يبتدي يشك، جاس لايتنينج، يبتدي يشك في نفسه، يقول يا رب يمكن أنا اللي قاعدة أسوي شيء غلط، ليش أنا أكون الطيب، ليش أنا اللي أتأسف، وليش أنا اللي أكون الإنسان اللي قاعد يعطي. فيبتدي عنده إنه يعني هل أنا أغير نفسي، هل أنا أغير طريقتي، ويبتدي هو يحاول يكون القاسي بس ما يقدر لأن هذا الإنسان الطيب. فأبى أوجه كلام للإنسان الطيب هذا في العلاقة، إنك أنت صح، والطريقة اللي أو أسلوبك هذا ما تغيرها لأي حد، لأن الطيبة هو القوة، والإنسان اللي يتسف هو يكون الإنسان القوي. فأنت مش محتاج تغير نفسك عشان أي حد. الشخص الثاني هو الغلطان، وإذا هو ما عرف إن هذا الشخص هو غلطان، هو قاعد يخسرك أنت في حياته. قيمتك اللي أنا كلام قلتها حق ولدي قبل، هذه لهاللحظة هاي، قيمتك في نفسك مش في الناس اللي حوالينك، اللي هو إذا هم خسروك فهم يخسرون شخص ممكن ما يلاقون مثله في حياتهم، فخسارتهم أكبر من خسارتك أنت. فلا تغير نفسك يا عزيزي الشريك الطيب في العلاقة، وكمل وعطى لنفسك. إذا أنت شايف نفسك أنك أنت وصلت مرحلة البرن أوت، عطى لنفسك فترة في العلاقة أنك أنت تحاول تصلح العلاقة مع شخص متخصص. بس إذا حسيت أنك أنت ما قاعد يجيب نتيجة معاه بعد الفترة هاي، قرر إذا تبى تكمل في العلاقة ولا تبى تنهي العلاقة، لأن دائما القرار في إيد الإنسان. إن شاء الله تستفيدون من الفيديو، لا تنسون تسوون لايك وشير، ومع السلامة.